السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انا رجعنا لكم اليوم فيديو جديد. الفيديو تاع اليوم راح يكون تقويم الفصل الاول في التربية المدنية. عندها التقويم بالنسبة للسنة الاولى ما عندهمش اختبار في الفصل الاول، ولكن نديروا لهم تقويم بمثابة اختبار باش نعرفوا المستوى تاعهم والنقائص تاعهم، وهذا ينجم يكون بمثابة ايضا تقويم الاطفال التحضيري في الفصل الثالث والاخير. في اخر السنه نقدروا نديروه للطفل التحضيري. بدايه عندنا التمرين الاول، اجب بصحيح او خطا. بالنسبه للصحيح نديروا لها الرمز الحرف الصاد، او خطا نديروا لها خ. السؤال الاول، التلميذ المؤدب يحترم معلمه. التلميذ المؤدب يحترم معلمه، صحيح ام خطا؟ صحيح، التلميذ المؤدب يحترم معلمه لأنه يدرسه ويعلمه الأشياء التي تنفعه. أتشاجر مع الثاني، السؤال الثاني العبارة الثانية، أتشاجر مع زملائي في المدرسة. لما نروح للمدرسة أتشاجر مع زملائي أم أذهب للدراسة؟ أذهب للدراسة، إذن خطأ. التلميذ المؤدب لا يتشاجر في المدرسة. الجملة الثالثة، يتوسط العلم الوطني نجمة ومربع. يتوسط العلم الوطني نجمة والمربع. هنا لازم التلميذ يركز السمع، خصوصا انه الاساتذه راهم يقراو الامتحان للتلميذ، يقراو المحتوى، اذا يركز على السمع. اذا نجمة صحيح، يوجد نجمة، ولكن لا يوجد مربع، يوجد هلال. اذا هنا كاين فخ، لازم نكون ذكي ونركز، اذا خطأ. الجملة الرابعة، ننشد النشيد الوطني الثمن صباحا في المدرسة. هل ننشده صباحا أو مساء؟ صباحا عندما ندخل، إذن صحيح. إذن هنايا عندنا اثنان صحيح واثنان خطأ. التمرين الثالث، لون البطاقة الصحيحة. هنا الطفل سوف يقوم بالتلوين وليس الربط، ألون. إذن وماذا به الطفل يلون بلون فاتح. لماذا؟ كاين احيانا اطفال يبغوا يلونوا باللون الرمادي او الاسود او درك كاع الكتبه ما تبقاش تبان. انا لازم الكتبه تبقى لي تبان. اذا بطاقتي المدرسيه اجد فيها تاريخ ميلادي، لقبي واسمي، صورتي، ادواتي المدرسيه. الاشياء اللي نوجدها في بطاقتي المدرسيه يركز مليح التلميذ يلونها. تاريخ ميلادي، اجل اجده، لونها. لقبي واسمي، هل اجد لقبي واسمي؟ بالطبع أكيد أجد لقبي واسمي، إذا نلونها أيضا. صورتي، هل أجد في بطاقة المدرسية صورتي؟ أكيد الصورة أجد صورتي، ألونها أيضا. إذا صورتي. والخانة الرابعة، في بطاقة المدرسية هل أجد أدواتي المدرسية؟ لا، أدواتي المدرسية توجد في المحفظة. في المحفظة أكيد. هنا الطفل نشوفوا الذكاء تاع الطفل. إذا أجد تاريخ ميلادي، لقبي واسمي وصورتي. لو كان داروا لنا هنا العنوان أو شيء آخر أكيد، ولكن أدواتي المدرسية لا توجد. التمرين الثالث، ضع علامة إكس أمام الجواب الصحيح. أضع علامة إكس أمام الجواب الصحيح. أفراد أسرتي أي أفراد العائلة. عائلتي هم من؟ أبي وأمي، جاري، جدي وجدتي، إخوتي، أصدقائي، معلماتي. إذا الإجابة الصحيحة ندير إكس. هل عائلتي تتكون من أبي وأمي؟ أكيد عائلتي الصغيرة فيها أبي وأمي. هل يوجد فيها جاري؟ لا، جاري هو من معارفي، هو لا يتكون من العائلة، لا يحمل اسم ولقب العائلة، إذا ليس من العائلة. جدي وجدتي أكيد هم العائلة الكبيرة. أبي وأمي من العائلة الصغيرة، جدي وجدتي هما العائلة الكبيرة، أخوالي، أعمامي، خالاتي، عماتي هم العائلة الكبيرة، وأبي وأمي وإخوتي هم العائلة الصغيرة. إخوتي أكيد العائلة الصغيرة. أصدقائي هل هم عائلتي؟ لا، هم من المعارف، لا يحملون لقبي، إذا هم ليسوا من العائلة، لا أضع إكس. معلمتي تعلمني في المدرسة، لا تذهب معي إلى البيت، لا تسكن معي ولا تحمل لقبي، إذا ليست من العائلة. إذا عندنا أبي، أمي، جدي، جدتي، إخوتي.
والسؤال الرابع، التمرين الرابع، اربط كل صورة بالبطاقة المناسبة لها. عندنا هنا صور، لازم الطفل يعرف ماذا يوجد داخل الصورة، المحتوى لازم يكون يميز. وأنا أتعمد كل مرة لتلاميذي أضع الألوان، الصور أحبها بالألوان حتى تجذب انتباه الطفل، تكون أحسن، تبان له أحسن. الطفل ميال للألوان، تجذبه الألوان. إذن أروا وأربط إذا كان سلوك حسن أم سلوك سيء. إذن هنا الطفل ماذا يفعل؟ إنه يراجع دروسه. سلوك حسن مراجعة أم سيء؟ سلوك حسن. إذن أربطوها هكذا. بعض الأطفال يربطوا يهودوا كاع، يقعدوا يهودوا، لازم نحدوا لهم، نديروا لهم نقطتين. إذن سلوك حسن. الصورة الثانية، إنهما يتصافحان، يلقيان تحية الإسلام. إذن السلام عليكم، يتصافحان. سلوك حسن أم سيء؟ سلوك حسن. إذن أربط النقطة بالنقطة واستعمل المسطرة. الطفل لازم يستعمل المسطرة حتى يكون عمله نظيفا. وهنا الصورة الثالثة، أطفال يتشاجران، طفلان يتشاجران. هل سلوك حسن أم سلوك سيء؟ ونظن أن الطفل الأصفر هو الذي يتشاجر مع الطفل الذي يلبس أحمر. سلوك سيء، راه يحقر في صاحبه كما نقولوا احنا بالدارجة. لا، سلوك سيء. وهنا أب قرب ابنه، هنا أب يدخن سيجارة، والطفل لا يستطيع التنفس. الطفل المسكين لا يستطيع التنفس وأبوه يدخن سيجارة. إذن سلوك سيء. لا، التدخين مضر بالصحة. سلوك سيء خصوصا أمام الأطفال. والصورة الأخيرة، أطفال يلعبون في، هنا أظن أنه فصل الربيع، يلعبون في الغابة، الأشجار، ويجري الطفل وراء الفراشات. إذن سلوك حسن جيد. إنهم لا يلعبون قرب الأوساخ، إنهم يلعبون في الغابة. إذن سلوك حسن. إذن سلوك حسن. وبهذا نكون أنهينا التقويم. إذن بهذه الإجابات الطفل إن شاء الله راح يدي 10/10. وهذه الأسئلة أغلبها تكون الأطفال السنة الأولى. إذن أترككم في رعاية الله وحفظه إلى الفيديو القادم إن شاء الله.